بسم الله الرحمن الرحيم. روزے کی نیت بصوم غد نویت من شهر رمضان. افطاری کی دعا: اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. تراویح کی دعا: سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير يا مجير.